اسمع اسمع. قول على خاطرها زواليه، على خاطرها عويقله، ما تلوش عليك، عاطيه فيك الثقة، ها؟ ولا على خاطرك الراجل هذاك زوالي، ها؟ خبزيست، حد وحد الخدمة، ما يلوش عليك، حطك في الدار يكرم فيك، عاطيك الثقة، مش ملوج عليك جملة، معناها نعملوا شو نحبوا. هي اليوم هاي واسعة، اليوم هاي انا فوق الارض، وغدوه يا مراة كل باش تلقي راجلك على خاطره، في بالك باش ترتاح معاها، وانت ياك المراة اللي خذيت لها عقلها وطلقتها من راجلها، يتمت صغار راك، بكيتها مرو يبكيك ربي، عذبتها مرو يعذبك ربي، بعدتهم على ابوهم يبعد عليك ربي الجنة، وانت شربتي له مخ الراجل، ها؟ بعدتيه على صغاره باش تلقي راحتك، باش تسعد معاه. ام ولاده ما لقاتش فيه الخير، طلقها طيشها، انت ما يطيشكش. ايه وهنا ما سيدي وقعدنا في القبر وحدنا. إماك طلقته من راجله، من ما طلقته من مرته، شيبات معاك هذاك باش يروح، راه هذا كان ما ماتش قبلك. اي والراجل اللي طلقت على خاطره راجلك شي يقعد معاك في القبر؟ باش يروح، راه شي يعمل لك كي غيرك راه. ايه غدوه نقف امام الله، وغدوه يا ربي يسألنا. اتقوا الله، خافوا ربي. من زنى بامرأة متزوجة كان عليها وعليه نصف عذاب هذه الأمة. زوز مليارات الأمة ياخذ عذاب مليار. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ بعرب رجلين شباب، كان اول مرة تشوفني اضغط على علامة زائد موجودة من هنا، ولا كان تيك توك بتاعك بالعربية من هنا خويا. والسلام عليكم. ما تنساش تبارتاجي لاصحابك خويا لتعم الفائدة والداله على خير كفاعل. السلام.